عسلامة، مرحبا بكم في Walking in Tunisia. اليوم باش نهبطوا كالعادة سوق المنصف باي، وعندنا عصيفرات اللي نلموا فيهم باش نهبطوهم للبيع، باش ننظف العصافر الكل باش نهبطهم. قاعدين نحضروا في رواحنا. هاي الشيء حطوا الفروخ الكل مع بعضهم والبواتس مع بعضهم. جولية برشا عليهم في القفص، ومش باش نقعدوا نهزهم في القفصات الكل. إذا باش نهزهم القفص. يا برا ربي العمل عليك على الدورة. اليوم قداش شهر؟ اليوم 6 في الشهر. ننطلقوا على بركة الله حتى عصفراتنا ونعملوا دورة صغيرة في السوق. حسونة حسونة وينك؟ بابا ليه؟ اتجاه سوق العصافير. ماشي يمين. الدورة هذه كل ندوروها خاطر مسكر كيس ما سكرونا نهار الأحد، بس يضلنا ندورو في دورة حول العالم. السلعة حبق يعني. ايش قدر شي حضبوا علينا حسيلة تحضيرها. السلعة حبق يا جلنا حتى ياسين وينك صاح؟ طوا واحد قدم قدم لنا شوي. هنيهم منهم البيض البلدي اذكر ب 30 والانثى 25. يدي تشكل. حتى انا يدي تشكل. هذا طلعوا لفوق. ليش قلنا عليهم؟ ها؟ عينها مستحمرة. هذايا لا هذايا جلوستر صح 80 تكرب، وهذا ينفطوا وهذوما هم ولادهم الجلوستر ثبت في ولادهم تلقاهم يشربوه. couple ريت الكوبلوات الكبار كلهم عندهم فروق لنا، معناها ناجحين مع بعضهم جوهم ريك. ثبت في الجلوستر هذايا الانثى وفكر هذاك اللي قلت لي عليه، هاتا تشوفوا فروقهم، هذا الفرخ هذا فرخ، هاي هذا هيك فرخ. هذوما فروق بلدي، بلدي. انا شنو قلت لي؟ انا لا كلها كوبلوات هذيا خادم بها. وينك صاحبي؟ سفارة بس عليك. 80 كيف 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 كرت. ايه ب 50 هز 50 انا نعرف عليها، هذوما نتاعي انا، بس معناها جاني مشروع باش نحلو لازمني ننظف عصافري الكل باش نجم عصافري الكل. الاصفر الابيض هنا هو الاصفر الابيض هذا mosaïque jaune صحيح، راسه صحيحه راه مش mosaïque jaune نتاع 50 ولا 50. انا ما déjà ما ماني جاي نعطيك اسوام رخيصة باش لا نقعد نقص لا نطلع. ها؟ اجبد له لمسه. انا منهم لقات روج سكر هذاك ب 70. القري هذا بغداس. القري البلدي ولا لاقات؟ هذه اقات، انثى اقات. والقري البلدي قداش؟ 40. كبار. كبار مش كبار، مش معناها عامين وثلاثة، ما كبار كلهم جايبين. عندك ساعة باش تحطها direct. الأنثى استنى هذا ذكر. لا الأنثى هكا هذا عنده حمورية في عينه، أنا كان نزيد نثبت. يظهر لي سكر هذا. ترى شدك شدك. لا لا اسويهم خويا اسويهم خاطر الروادس كلهم خلص. هيا بقى قد الجلوستر؟ جلوستر 80 و couple خادمين هم صغارهم نغزر لهم هذا وهذه، وشوف صغارهم اللوط. معناها جا ما تعرف خوف الجلوستر باش ما يتسيبوش في بعض. اي خلي يثبت هو. خلي يثبت. هذيك انا خاطر هذا ريتو عينه عادية كحلة، هذيك عينها حمراء. حط له لمبة. حل بالكثير. طيب. لا هاك هاي. 45 على 45 حق ذكر ورا بركة يدي لازم نبيع. انا اسمه موزايك جون 90 تاخذ الكوبن نحسب لك 150 الزوز. وهاكا ولادهم، ها ولدهم هذا عندهم فروخ تبيع، عندهم هذا ولدهم وهذا ولد، مش فرد كرشه. ها الفروخ على 60 كعب. اما راه couple ما شاء الله، راه فما تلقاش يدور كيما تحب السوق، تلقاش ال couple هذا وال gabarit هذا، واللي يقول لك فما موزايك راه مشات ليه، راه مطيشين. وعصافري معناها اللي انا مخليهم لروحي الابيض اللي هزيته هذا ولده، هذاك الجري، والابيض هذاك مولاده. عندك الفيانة؟ ما عنديش. لحظة بس. 4000 خلي يصرف يا دي. متاعنا في السوق مادام خلينا بالحة يبيع. مع صفرات حبق. دوار هكا يقولوا ب 750 هكا 20 كعب. 20 كعب ما عطيك كعب. مو يشدوا الفلوس والله يبيعوا ب 750 وعطيته 10000 خمس كيما هكا. زعما غشني انا بعني 52 كعب قال لي 62 صح. اذا قام 52 2 من 5 نطرت علينا حكم فيهم هكا برا. والاخرى قلت لك 100 تاع الزبر واحد يجبر بعد يبيع. اي هذاك حرك حرك ما تحركش. هي البلاد بطبيعتها باركه شوي. يا ربي يجيب القص. يا ولا يطلع هو يتكلم يقول لك هي لازم عليكم خلوه هو اللي ب 2000 وب 3000 ما تاكلوه. زعما كي ما تاكلوه مش والله تلاعب ب 2000 تو ب 18 والعصفور يرخص، والعصفور ولا يحبوا يزيدوا يرخصوا فيه. هيك وربي يجريه على صليحك. امين امين. السلام عليكم. لطفي غوابي هذا ولا؟ وعلى قد ايه الكعب؟ 22. لا تفصل يا فوز. يصير حاجة من المزنوق. صاحبي منور، هاي منورة. الله يبارك فيك. ربي يعطيه خير يا اخوي، ربي عام. ربي عام. والله كراكه بثلاثة زي. لا 10 كاملة وراسك انت ما تمد 10 يا عربي. لا 6000 5 دينار يا عربي. رجال فرق المقنين ب 100 والمرة فاتت مرتين وراسك انت ما تمد 10000. قداش من الجمعة قولي لي ولا ما نفعش. زين. تهبل. والله حلفت حلفت والله راه سيبني زعما. انا حاطط انا وقيس بعث لي عصافر وجبت عصافر. خلصت ولا ما خلصت؟ يا السلام عليكم. على قد ايه؟ السلام عليكم. على قداش؟ هما 60. قداه؟ 75. 75. تو تفرق انا الى انت وانا اذكر ولا مازال؟ نعم. ايه هما فيهم انا في كورة. عندي برنامج يعمل كورة. ولاد ما مش قفص هذا غوابي. غوابي. وانت تفرق ما بين انت وذكرت ولا؟ حتى من الزرت تعرف. عندهم برشا في القفص. خلينا ننظف شوي كنالوات، باش ننظف الكنالوات اللي عندي كله ندورها اثنين، ثاني حاططهم كل. كوب القفص كوب القفص اشغال ما غير الفلوس. خليك 50. كيف هذا هو؟ كيف قلنا غير اش مازال؟ ولا لا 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 ناكل كرسي انت ولا فكر ناكل عصبه ولا هزو وينه؟ ها جايين. قداش امه؟ شنو بادوفيان ولا نور؟ فرخ ها؟ يجاوبوا في بعضهم هذا هو الاخر مرة. انا ندور. انا اعمل عليك. ايه ليه ما اذكر له. انا فرخ هذا كان هاو سكر فرخ سكر ريتو لوتاني هذا مش شوفار. ما هو شوفار، جاسم كلهم جاسم. هذا سكر كبير. هذا بالجون. هذا بالجون الفرخ. اي ما هذا مش جاسم. قداش سمو هذا؟ 40. نساعدك فيهم الزوز ان شاء الله. زوز فروخ تذكر زوز اناثي وزوز فروخ. هذايا امه هيك معاه. هذيك هذايا امه هذيك. انا حمر. قل ليه الكعبة عليك؟ الكعبة الكبار على 50 والفروخ على 40 ونساعد كل جماعتكم فيها مساعد سوق وبدات. أما حاجة وليد محمد حاجة نظيفة. الكل بخصهم قد ايه؟ خص ماذا بيك اختارني في الخاص. علاش نقول لك حاجة نهز فيه ونجيب فيه. هاكم 5 كعبات اعطيني سومك ساعدني تو نقول لك سلام مبروك على خير. اذكر 3 كبار والكبار راهو 2022 عليك بيني وبينك ربي 2022. هذيك راهي احمر، هذه انت، هذاك ذكر، هذا الفروخ، هذيك انت، وهذاك ذكر ريغال. شوف ايه نشوف فيهم. هي قد ايه سومك من الاخر فيهم الكل؟ سوم عندك انت، انا قلت لك الكبار على 50 والاخرين على 40، عطيتني السوم الكل ساعدني نقول لك شنو مبروك على خير. فهمتني؟ 5 كعبات. حاجة نظيفة وزين التربية. تاع كسوة مش نتاع هذيك. شوف كان من غلطك شوف عيني حمر ولا هذيك. تي اما مفناشينهم. حسيلو هل مش نقول لك شيء، كل واحد شيء. انا ما نقول لك شيء، انت كيف ربما تفهم خير مني. وتبيع ذكر بو هذا راجل هذيا وهذا ولده. هذه قلت لي انثى ولا ذكر؟ هذيك انثى، ذكر واحد تو، ذكر كبير وذكر فرد، ذكر هذاك وذكر هذا الفرد، ريتو فهمتك. هذاك. السلام ورحمة الله وبركاته. يعني نعم في دورك. مرحبا بك. نعم الرأي وكل شيء. السلام عليكم. اسمع يغني والله ايه حلبة مقنين. يا سودا ولي يا فلوسي ولي. واه خويا خويا بطة تاعك هذا؟ لا يعني كيفك جيت تو مرة. كوبل انت هتكرر هذا؟ قداش سومهم؟ 60 زوز. هذوما ينتجوا صاحبي من هذا. نعطيك نمروية ثم أي حاجة كلمني. ما نجمش فرق ما بيناتهم. أما يظهر لي هذا كذكر. أما أنت كي تصيبهم؟ أنت مثبت تعرف أنا ولا أنت أنا مثبت؟ لا ما نعرفش. لا ما مثبت اليوم couple. نحب نقسم لك. ليه نسأل فيك هاي كنت ما عرفت. هو سألك couple ولا لا؟ مثبت اليوم. اسمع يا خويا العزيز، أنا مانيش باش نغشك. إيه نعرف. ريت قلت لك نعطيك نمرويا تو نطلبك فهمتني؟ وهيك كرهبتي سيريها ونسكن في العمران الأعلى، وفما أي حكاية كلمني نجيك نقول لك راهم سامحني. أما أنا ذوما ريتهم كي نقول لك من نهارك الأولاني يبدو ينتجوا لك صدقا، وما عنديش علاش باش نكذب عليك. هاي 50 بقصة. والله كنت نادي عليهم ب70 باش نمشي نروح تلبوني الوالدة باش نهزها لل urgence. هاليوم برك 60 دينار. راني ما عنديش مع الحمام والله العظيم ما عنديش، عجبتني التقوى والله العظيم، يا ما تاخذهم وما تربحهم وترحم لي على والديك. خليهم لي 50 خلينا نمشي على روحي. ولا توزر هما باش نعطيك قفص اخر هذا باش تخليه. شنو القفص ده؟ كيما باش تهزهم انت تحب القفص هذا نعطيك قفص. المهم مش كبير، شنو وين نحط؟ مش كبير. صغير. ها؟ كملنا ال couple بالنرويج. عندي couple بالداك زاوي. شنو فيه الزعفوش برك. على قداه؟ 78. couple. قداش نذكر؟ نذكر قداش؟ 78 في couple. هما زوج couple واحد. شبان ياسر. انت من بالباقي والله ما عارف ما نعرفش شنو. اسمعني كابوسان هو ذاك شنو اسمه؟ كابوسان. هاي شوف لنا couple ب 50 خلي انا راني ما عندي حتى دخل بالحمام باش نكون على 10. يعطوني 70 مصدق والله مولودين عندي. هاني تو ريت ما عنديش برنامج. تعطيك couple انا ما عنديش برنامج، رصيت لي فيه هذا زيد انا ما عنديش برنامج. باش تعطيك couple باش يبين لي انا déjà والله لا عندي برنامج نلقيه يبيع وهزيت وخسر لي هكا قلت برجعوه. نعطيك couple مش فايدة شي كيما هي. جابت لي الزعفوش برك. اخزر بالازرق بالازرق. اسمع يتسايبوا في السطح هذا ما انا قبل كان عندي كعبة حمام العاديين هذوكم كنت عامل لهم في السطح نحي درب. نقول لك كيفاش تسيبهم، نقول لك كيفاش تعملهم. هذوما يسيبهم نتكلم فيك تاكسي، نتكلم تسيبهم في السطح. والا في volière. volière صح. volière. مسكرين حط في حاجة مسكره. عندي volière. ايوا هكا. ولا يعملوا رصاص. ما تسيبهمش يطيروا ويرجعوا هذا. لا من بعد اسمعني انت كان تحب تربط لهم جناحهم بسكوت وتسيبهم ومن بعديك اخويا انت وزهر. يرجعوا ال volière الاولين. انت عندي volière تاع سفر ما كبيرة. انت في volière خلي يلموا البلاصة. وكان دوروا العش ويتسيب. ايه تو باش تخلي لي couple ب 50 ولا باش برج ولا ايه؟ عطوني 70 قلت لك ال couple. فهمت. اسمعني ريتو ال couple بالازرق بالزرقاء ها؟ جاب لي الزعفوش برك. قسما بالله جاب لي الزعفوش برك. معناها مازال يونيو. نمشي لقدام. فهمتني؟ والجمعة هذه ان شاء الله الجمعة الداخلة يبيض خاطر ولده كبر. فهمتك. ايه انا يعني قلت لك انا والله لا عندي برنامج يا خويا ربي يجيب لك القسم. اعطيني 70 كل سنة. يعني قلت لك هذيك هي ما عنديش انا برنامج جملة، انا نحيت منهم 50 فلوس الدار باش نكمل. علاش قلت لك 50 تاع تقول لي ليه خلينا نروح فرحان. عطاهم لي قشار باش يعاود يبيع. هاي. يجوا بعضكم. قسما بالله عطاهم لي قشار باش يعاود يبيع في زوز كوبلوات. ولباس معناها كسير عطاني 70 شديته ب 80 شديته ب 80 عطاني 70. ايه راني قلت برا خويا ان شاء الله وراك بعت له. ها؟ بيع له برا شوفوا بيع له، انا قلت لك 50 وما عينيش والله. لا عيني انا هذا خذيته ما عينيش. حب ياخذ من عندك وكا هو برا ربي يرحم والديك. والله هيك شريت صدفة هذيك انا من في الدار تعرف شنو تشوي. اي والله بالطبيعة يعجبك رباب يقول لك 60 50 ولا انا 50 تاع باش كي يقول لي ليه نبدا فرحان ويقول لي ما نزيدوش. اعطيني 60. فهمتني ايش قلت لك انا؟ والله هذيك هي والله لا عيني باش ناخوهم. قلت لك على خاطرك انت كي زيتني كيما خذيت من هذا حبيت ناخذ من عندك. اما انت ان شاء الله ربي حبيت نودك. نعرف يرحم والديك وان شاء الله ربي يجيبهم لك بخير من صومهم. السلام عليكم. قد سومهم هذا؟ الكوبلا ما شاء الله. ها؟ 80. واحدة رجلها جناح. وين الدجاج؟ هاي البارتي نتاع الدجاج كاسة، فماش دجاج جملة. حبينا نعملوا بكم دورة في الدجاج، كما كعبة دجاج مصري. السلام عليكم. قد يعملوا هذا؟ اسوامه. تي هكاك ابوبري، انا مش مغروم بالحمام. من 40 حتى ل 100 الكعبة ولا كوب؟ فهمت. ولي تحب تبيع. مش باش نبيعهم، انا خذيتهم من عند واحد ب 50 ومش نشوف parce que مريقل صاحبي. وشنو هي ماركتهم؟ هاي ظل هكاك اودي هكاك ريتهم ركبت لي عليهم. couple ولا فراد؟ couple. انا خويا مغروم بالدجاج المصري وهذا اول مرة. اي انا شوف تحب نبدل لك بضاعة نبدل لك ما يصيرش. لا الدجاج المصري من عندك. ايش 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 هذا الابيض. هاك الدجاج الابيض. وقداش سومهم؟ 65 60 55 50 بارهش قريب لك لك. وين نشوف؟ سردوك هذاك. نزلت قاعد انا مهبط عصافر للبيع. نخلي الصانع طيب نمشي نعمل عليه طلع وشوف فلوسه. كان تحب تخليهم. انا في السوق ما انا بيدي ما نحبش نغير عليك، يا كيما نبيعش انا عصافر. فهمت؟ انا نمشي ونجي ما عندي وين نمشي. يا ما انا خويا نعشق حاجة اسمها كعكه. أربعة خمسة كعبات كعكة معاهم خيوة عرب الصباح. الراتس هذيك شنو تسمى الراتس هذيك صديق؟ تسمى الراتس هذيك؟ كابوتشينو. طيب تقبلهم هذا مرة. السلام عليكم. قد سوم النايس؟ قبل حد جاي يجيبك وسومه. نعمل بقى دوما. حبيبي. السلام عليكم. السلام. قد ايه؟ شاري صاحبي. ليه الحميص على السوق؟ 60 الكوب. 60. انا شبيهم 60، ما هم اغلى 80 90 فهمت؟ بخصهم. كابوسان. La race est Capucin. Capucin de quel pays? Quel pays? Ah, j'ai aucune idée. Mais est-ce que c'est facile à exporter, à ramener dans un autre pays? Oui, bien sûr, mais il faut de faire les papiers avec vaccin. Vaccin pour ça? Hein? Ils sont vaccinés, mais il faut l'emmener à un vétérinaire pour faire un... Ça coûte cher ici. Moi, je le vends avec 60 dinars, mais ils sont... On n'a pas laissé, tu peux laisser à 50. Tu peux laisser à 50. C'est pour toi, oui. Ok. أما لا أغلى والله أغلى برشا. Ok, merci beaucoup. Très bien, merci beaucoup. Good. والله الصنعة نتاع المحروق. لا سمحنا. لا ما جاش. ما عندكش مبروك. سقينا. عندي سقينا. يا الله شديتك كي جاي بحدايا. سلمى هاي سلمى. قديش الرابع؟ الو. تعب العباد. اليوم كما شفتوا الدورة متاعنا السوق كاس كالعادة شوية ال période هذه، الله أعلم يرجع يتحرك ولا راهي الدنيا كازة والعباد كازة. المهم ما تنساوش تعملونا like abonner و partage، خلي نقويو شوية ونحن بينا نقويو مجهودنا أكثر في الدوران وفي الأسئلة وكل شيء. ومرحبا بكم الناس الكل ويرحم والديكم ونهاركم زين.